فوق بقى الكيبورد اهو، ويلا عشان بقى نشوف كل حاجة. ايه اول حاجة خالص اللي هي مش اهم حاجة خالص، اللي هي ايه، هي مش هي بالنسبة لنا احنا اهم حاجة عشان فيها صورنا وحاجتنا، بس هي يعني مش اهم حاجة بالنسبة للكمبيوتر وبالنسبة للكمبيوتر بتاعنا كمان. يعني هي في كمبيوترات تانية لا مهمة، هي اللي عليها الويندوز وكل حاجة، بس انا الكمبيوتر بتاعي مش دي اللي عليها الويندوز. ده يعني الهارد 320 جيجا اهو قدامكوا، ده 320 جيجا اهو. الهارد ده يعني مش اسرع حاجه خالص، انا ما حطيتش عليه ويندوز عشان ده مش اسرع حاجه، بطيء جدا ومش حلو. فانا جبت ايه، جبت حاجه 800 جنيه كده، 600، انا جايبها 600 جنيه، يعني حاجه كده يعني المفروض تكون ايه، هي غاليه شويه بس يعني تبقى احسن بكتير من الهارد. يعني ده سرعته كام، سرعته كام، 250 ميجا بايت. انا معرفش سرعته قد ايه بجد الحقيقه مكتوب عليه، بس ما ركزتش مكتوب ايه عليه عشان سرعته بيبان على انا معايا برنامج بيقدر يشوف سرعتهم قد ايه. سرعته 250 ميجا بس. ده بقى الاس اس دي. اس اس دي طبعا انت عارفينه، سرعته بقى يعني سريعه قوي، 6 جيجا بحالهم، ده 6 جيجا بحالهم، 6 جيجا. طبعا مش هينفع اقلب بقى عشان في حاجات ما ينفعش تبان، يعني طبعا كده الويندوز وحاجات زي كده ما ينفعش تبان لما لو قلبته موجوده في ظهره، فما ينفعش اهو. الاس اس دي بقى سرعته 6 جيجا بحالهم كتير، بس انا ما باخدهمش عشان معايا الوصلة دي ضعيفه، ما بتاخدش 6 جيجا كلهم.